السلام عليكم زبائننا، اليوم راح نقدم لكم الموديل الجديد من قارئ الصكوك check scanner من شركة مارتك، موديل اكسلا STX. طبعا هذا السكانر مطابق لنظام البنك المركزي العراقي. مجرد نربط الجهاز على حاسبة شخصية متوفر بها نظام البنك المركزي. طبعا هذا الموضوع يخص المصارف. راح يفحص لنا الجهاز الصك ويفحص معادلة ال MICR الموجودة على الصك، ايضا يفحص لنا الشريط المغناطيسي الموجود على ظهر الصك، فيبين انه الصك مزيف او حقيقي. خلونا نشيك الجهاز. راح نخلي الصك، مجرد ما نخلي الصك راح يسحبه فيبين انه هذا الصك عندنا طلعت علامات استفهام، فانه الصك فيه مشكلة. نخلي صك حقيقي ثاني. فقرأ كله، فتح كل الكودات الموجودة بالصك، فبين لنا انه هذا الصك حقيقي.